الشارع البورسعيدي كحملة لعبد الفتاح السيسي يعني، واحنا بنأمل ان الناس بس تعرف ان احنا بندعمه ونساعد الناس ان احنا نعرفهم عن برنامجه وعن اهدافه. وعاملين عرض داتا شو كده عشان هو المفروض ان هو دلوقتي عنده لقاء على التلفزيون، فبنحاول بقدر الامكان ان احنا نوصل صوتنا للناس ونفهمهم اي استفسارات عندهم. داتا شو توعيه وتوزيع صور، وعشان المؤيدين بتوعه عايزه اقول لك يعني بيعشقوه لدرجه ان هم بيهتموا جدا ان هم يحتفظوا بصور وكده، فبنحاول ان احنا نوصل لهم ده. لا يا فندم، احنا كل يوم فعاليه لغايه فتره الصمت الانتخابي، وان شاء الله هنبقى نديكي الجدول بتاعنا، بس طبعا هنتنقل من المكان ده لاماكن ثانيه جوه بورسعيد عشان ما نبقاش متمركزين في مكان واحد. والله احنا بنأمل ده وبنحاول لده، واكيد ان شاء الله هنكون موجودين، لو مش كلنا هيكون مجموعه مننا على الاقل. هتبقى موجوده في مراقبه الانتخابات يعني؟ اكيد ان شاء الله، اكيد. وقدام اللجان الانتخابيه؟ جوه اللجان وبره اللجان. شكرا جدا لحضرتك. العفو. الوجيه قوي الحقيقه ان احنا نقول استنهاض همه. انا برى اشفاق المصريين ودعواتهم المستمره من اي حد بلتقي بيه، ده احساس بحل المشكله، وده تطور حطوه في الاعتبار. يعني ده معناه ان المصريين حاسين ان في تحدي كبير جدا جدا، وبيشفقوا على القادم اي مكان القادم ازاي هيحل المساله.